السلام عليكم متابعي الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتي الشيف ابراهيم الفوحي باتيسري دو غيف. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في هذه الظروف اللي كنعيشوها جميع ان شاء الله. قريب ان شاء الله والوباء يمشي بحالته ونخرجوا ان شاء الله باذن الله جميع. كيف ما وعدت المتابعين الكرام اللي تحت الطلب ديالهم انهم طلبوا منا باش نديروا شي حاجه صالي، يعني المملحات اللي غنستعملوهم في رمضان ان شاء الله غيدخلوا علينا وعليكم بالصحه والسلامه ان شاء الله. دونك كنقترح عليكم اليوم غادي نصوبوا لي سيجار او لي نيم مالحين. بالنسبه للوصفه ديالنا ديال اليوم سهله دائما، ما فيهاش مكونات جداد، دائما تنقلبوا على الحاجه اللي بسيطه وسهله والموجوده عندكم في المنزل وبطبيعه الحال بنينه. دونك بالنسبه للوصفه ديالنا غادي نحتاجوا تقريبا 4 كره ديال لي شوغوج، يعني هنايا فلفله حمراء، فلفله خضراء وفلفله صفراء، غير اللي الذكر هنا قطعتهم لحقاش غادي نخدم بهم حوايج اخرين، ما غنستعملوش الكميه كلها، تقريبا غنستعملوا النص من كل بياس، يعني نص ديال الفلفله خضراء، نص ديال الفلفله حمراء، ونص ديال الفلفله صفراء. البصله مقطعه، بصله وحده موين مقطعه مزيان. الكفته 200 غرام. الفيرميسيل نص باكيه صغيره. للذكر بالنسبه للفيرميسيل نعطيكم نصيحه اللي غتحتاجوها توقفوا عليها. فيرميسيل جامي باقي ندوبوها في الماء سخون او نطلقوها في الماء سخون لانها كتعجن. كيف ما شفتوا هنايا الفيرميسيل واقفه شاده راسها. هنايا من الاحسن، نصيحه نعطي لكم، من الاحسن انكم ترقدوها في الماء بارد لمده ديال 6 حتى 7 ديال السوايع، كطرخها مزيان. ابخي ملي ندوزو نشحروها خصنا نشحروها مزيان باش تطلق لينا داك الماء اللي فيها وتنسمنا بالعطريه ديالنا. لي شامبينيون يابسين 100 غرام. الزريعه ديال المجففه، الزريعه المجففه ديال الخضره موجوده حتى هي في الاسواق واحد شويه. بالنسبه لهاد الشرموله هذه اللي كنت حطيت لكم مؤخرا في الفيديو ديال الكغاتان ديال الدنجال، دونك تقدروا ترجعوا للفيديو. كيف ما قلت لكم ديجا بان هاد الشرموله نقدروا نحتاجوها في اي حاجه، كتبقى موجوده في الثلاجه ديالنا في بواطه، دونك ما نخافوا عليها والو، كتبقى لمده طويله. هنايا العطريه معلقه تقريبا كبيره ديال العطريه ديال الحوت، معلقه صغيره العطريه ديال الكروفيت، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، وقطرات ديال طاباسكو. دونك الحرور اللي بيان سور اللي عزيز عليه. دونك نتمنى المقادير يكونوا مفهومين. غادي نعاودوهم باش ما نطيحوش في اغلاط. كيف ما قلنا 4 كره ديال لي شوغوج، نص فلفله صفراء، نص فلفله خضراء، نص فلفله حمراء. بالنسبه للفلفله ماشي بالضبط نستعملوا خضراء حمراء صفراء اللي متوفر عندكم في المزيد بطبيعه الحال. البصله نقدروا نعوضوها بطبيعه الحال بالبورو، كيجي المذاق ديالها رائع. الفيوند هاشي قلنا 200 غرام. بالنسبه للفيرميسيل بيان سور قلت لكم خصها ترقد في الماء بارد، تبقى 7 سوايع ولا 6 سوايع قبل ما نبغي نخدم بها. نصفيها مزيان مزيان، عاد نشحرها باش تشرب لينا داك الماء مزيان. بالنسبه لي شامبينيون نوار نفس الطريقه، كنديرهم في الماء تنصفيوهم نقطروهم مزيان وتنهرشيوهم. الزريعه ديال الخضراء المجففه، العطريه ديال الحوت، العطريه ديال القمرون. بالنسبه للشرموله كيف ما قلت لكم ديجا كاينه في الفيديو ديال الكغاتان ديال الدجاج، شويه د الملحه بصر. بالنسبه للحرور حتى هو دونك تنديرو البصله ديالنا في المقله مع معلقه ديال زيت العود، دونك تنحاولوا نشحروها مزيان. كنضيفو الشرموله اللي ديجا وجدنا 2 معالق صغار، وديجا كيف ما قلت لكم كاينه في الفيديو ديال الكغاتان ديال الدنجال. من بعد كنضيفو العطريه ديال الحوت معلقه صغيره، الملح والبزار دونك الا لاحظتو نص معلقه تقريبا، ونص معلقه ديال العطريه ديال الكروفيت. بالنسبه للتوابل
من الاحسن نتجنبوهم، ما نكثروش منهم، لان العطريه الا خلطنا وكثرناها بزاف كتاثر تماما على المذاق ديال اي مكون اساسي زدناه، يعني سواء درنا الحوت، درنا الدجاج، درنا الكفته دونك اولا الخضره، دونك كيتاثر اللوغو ديال المكون الاساسي. بعد ما خلطنا دونك التوابل ديالنا مع البصله والزيت، كنزيدو معلقه ونص تقريبا صغيره ديال الزريعه المجففه، الزريعه الخضراء المجففه. دونك دائما مع التحريك تنحركو مزيان كيف ما كتشوفوا في الفيديو، دونك حتى كطيح البصله كيف ما تنقولوا. من بعد كنضيفو لي شامبينيون نوار ديالنا كيف ما قلنا، مغسولين مرطبين في الماء، مكسرين معصورين مزيان ومقطعين طريفات صغار. دونك تنبقاو نحركو بهاد الطريقه هادي حتى كتشحر لنا البصله ديالنا مزيان مع لي شامبينيون. دونك الخليط كيكون متجانس والبصله بيان سور كطيح كيف ما تنقولوا اولا كندوب. بيان سور لي شامبينيون نوار نقدروا نعوضوهم بلي شامبينيون فري. من بعد كنزيدو دونك الكفته ديالنا، تنحاولوا ما امكن دونك نخلطوها مزيان مع التحراك بيان سور باش نحصلوا على واحد الخليط متجانس. وكنحاولوا ندمجوا العطريه ديالنا مزيان مع البصله مع لي شامبينيون، كنخلطوهم ولا كندمجوهم مع الكفته دونك باش نحصلوا على واحد الخليط متجانس. كما اننا يمكننا نعوضوا الكفته بلا دند، نعوضوها بكروفيت باش ما بغيتو، فروي دو مير باش ما بغيتو. دونك اللي متوفر عندكم في الدار تقدروا نعوضوه بلاصه الكفته اللي انا استعملتها اليوم. دونك كنزيدو لي شوروج ديالنا فوق الخليط الاول ديال الكفته لسببين. السبب الاول سبقنا لي شوروج لحقاش كياخذ شويه ديال الوقت في الطياب. السبب الثاني باش يحاول ما امكن يطلق لنا ديك لا كولوراسيون ديالو في الخليط وكنحصلوا على واحد لا كولور رائع، واحد اللون جميل. دونك تنحركوا الخليط ديالنا مزيان دائما فوق واحد النار اللي هي قليله ضعيفه ما مجهداش بزاف. من بعد كنضيفو دونك الفلفله ديالنا كيف ما قلنا، درنا نص فلفله خضراء ونص فلفله حمراء ونص فلفله صفراء. دونك هنايا حاولت نوعت هاد لي 3 كولور ولا 3 الالوان ديال الفلفله باش الكليان منين يعض لينيم ديالو ولا لي سيغار ديالو دونك يبانو ديك لي كولور، كيعطيو واحد الجماليه لا بيس اللي غادي ناكل. كيف ما كتشوفوا تماما الخليط تبارك الله ما شاء الله، يعني مازال في المقله وكيشهي. دونك كاين الوان دونك كيف ما كتشوفوا الحمار الخضار الموف. دونك هذا هو الهدف ديالنا، دائما حله جديده. دونك الخليط ديالنا تقريبا قريب يوجد. دونك من بعد ما الخليط تشحر لينا مزيان دونك الخضره طابت بالنسبه لهاد لاطاس هادي، يعني باش كنكونطروليو الطهي ديال هاد الخليط، يعني بيان سور كنعتمدوا على الخضره هي اخر حاجه درنا. دونك كنزيدو شويه ديال الحار، دونك طاباسكو كيف ما قلنا اختياري. ومن بعد غادي نزيدو الفيرميسيل ديالنا. دونك كيف ما شفتوا الفيرميسيل واقفه ما دايباش، يعني ما مرخياش بحال ما كنديروها في المسخون. يعني الطريقه اللي عطيتكم في الاول ديال الفيديو جو بونس احسن، ونتمنى انكم تجربوها وتخليو لي كومونتير ديالكم. كيف ما تنوعدكم في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكونوا بريوات بالدجاج، حتى هي طريقه جديده ووصفه جديده ان شاء الله. دونك العمليه المهمه هي اللي في هذه المرحله هذه،
يعني خصني نحاول ما امكن نشحر الفيرميسيل ديالي مزيان. دونك كيف ما شفتوا هنايا حتى تشرب ليا لو ليكيد كله، يعني تشرب ليا السائل او الماء كله. كيف لاحظتوا الفيرميسيل ديالنا بهاد الطريقه اللي وريتكم اليوم علاش كنفضلها وكنصحكم تستعملوها، لان كيف ما كتعرفوا ان لينيم اولا البريوات اولا البسطيله بصفه عامه فاش كنطلقوا شحال هي السنين في الماء سخون وكنديروا لا فاق زينه خصك تعاود تفرن، دونك حتى لا كاليتي ديالها ما كتبقاش مزيانه. دونك كنفضل الطريقه هذه. دونك الفيرميسيل كتبقى واقفه وشاده في راسها. دونك نكملوا التحراك مزيان حتى تشرب. دونك كيف ما كتشوفوا دونك المقلاة هي ناشفه من الماء. دونك هنايا نقدروا نحبسوا لا كويسون ديالنا. دونك كنحبسوا لا كويسون ديالنا لا فارس واجده. دابا غادي ندوزو نفونسيو لي سيجار اولا لي نيم ديالنا. دونك ضروري خصنا ندهنوا البوست طرافي ديالنا شويه ديال الزبده والزيت مع شويه ديال التحميره. تنديروا لا غانيتور ديالنا. للتذكير فقط ان الورقه ديال البسطيله كنقطعوا على شكل مثلث، ديما الوجهه البلاصه اللي حرشه كتكون عندنا لداخل اللي هي اللي كتولى الحشوه، وبلاصه رطبه كتكون عندنا على برا. دونك كيف ما شفتوا كنحاول الرولي بشويه دائما ما نزيرش، والكلي كنسد بالبيض ديال البيض. دونك نعاودو بنفس الطريقه. كندهن الزبده ديالنا قلنا بالزيت، خليط ديال الزيت والزبده والتحميره باش كيخلينا الحشوه مزيانه حتى دخلناها للكونجيلاتور. دونك كنحطوا الحشوه ديالنا بهذه الطريقه وكنشدوا القنات ديال لاباط ديالنا ديال ورقه البسطيله وكندخلوهم لداخل، عاد كنروليو كلشي باش لا غارنيتور اولا الحشوه ديالنا كتبقى لينا لداخل ما كتخرجناش من الجناب. فوالا بهذه الطريقه هذه. دونك تنستعمل بيض البيض. فوالا دونك تنكملوا بهذه الطريقه هذه حتى كنساليو لا غارنيتور ديالنا. دونك غادي نعاودوها المره الثالثه. الحشوه تقريبا ملعقه كبيره. دونك كيف ما شفتوا تندخلوا لي كوتي هما الاولى دونك الجناب، وعاد تروليوها وما تنزيروش باش ما تطرطقناش في الطياب. فوالا تنسدو الكلي اولا الساروت بالبيض البيض. فوالا اذا غنكملوا بهذه الطريقه هذه وغادي نرجعوا. دونك لي سيجار ديالنا هما هادو اولا لينام. تقريبا المقادير اللي عطيتكم غيخرج لنا واحد 30 بياسه كبيره شويه. نتمنى الوصفه تكون نال الاعجاب ديالكم. دعمونا لي لايك لي جيم وبارطاجيو لو ماكسيموم بوسيبل. التعليقات ديالكم كيعاونونا باش دائما نجيب لكم الجديد ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.